قبل لما ناخد الحروف الأبجدية في الخط الهيروغليفي واللي هندرسها في الفيديو اللي جاي، لازم نعرف مبدأ الترجمة الصوتية واللي متعارف عليه بين دارسي اللغة المصرية القديمة. والموضوع ببساطة إننا زي ما عرفنا في الفيديو اللي فات إن اللغة المصرية القديمة استخدمت الصور والعلامات للتعبير عن الكلمات، والصور دي ليها أصوات زي حروفنا الأبجدية. وعلشان أكتب الأصوات دي اللي بتعبر عن الكلمة اللي قدامي، اتفق علماء علم المصريات على استخدام ترجمة صوتية اعتمدت على الأحرف اللاتينية. طبعا احنا ممكن نترجمها عادي باللغة العربية، لكن لو جيت تتعمق في دراسة الهيروغليفي وتقرأ أي نص ورد في أي كتاب علمي، هتلاقي الكاتب مترجم بالترجمة الصوتية المعتمدة على الأحرف اللاتينية، لأن ده بقى العرف السائد بين دارسي الآثار المصرية، وهتلاقي كل الكتب والترجمات اعتمدت على الطريقة دي، فبالتالي لازم تكون ملم بالموضوع. وهنلاقي إن أصوات اللغة المصرية القديمة ليها ما يقابلها باللغة العربية زي الألف والباء والقاف إلى آخره، لكن في المقابل هنلاقي بعض أصوات اللغة المصرية القديمة ملوش مقابل في اللغة الإنجليزية زي حرف العين والحاء، أو ملوش كمان مقابل بحرف واحد بس زي العربي، زي حرف الخاء لازم يكتبوا KH، وإحنا هنا عايزين نستخدم حرف واحد بس، لأن العلامات الهيروغليفي اللي ليها صوت واحد لازم أعبر عنها برضو بصوت واحد بس في الترجمة. لذلك استخدم علامات صوتية خاصة بجانب الأحرف اللاتينية، واللي بقت ما يعرف باسم الترجمة الصوتية. بقى بيكتب مثلا الصوت المعبر عن علامة حرف العين باللغة المصرية القديمة واللي بتمثل في الطبيعة ذراع إنسان، بقى بيكتبوا بالعلامة دي، واللي شبه حرف السي الإنجليزي، لأن الأجانب ما عندهمش حرف العين زينا في اللغة العربية. فبالتالي لما أشوف العلامة دي في ترجمة أي كلمة بالهيروغليفي أعرف إن ده حرف العين، وبالتالي الكلمة فيها صوت العين، زي مثلا كلمة رع بمعنى شمس. وفي الفيديو اللي جاي هتوضح معانا أكتر بدراستنا للحروف. تاني معلومة محتاجين نعرفها أثناء دراستنا للغة المصرية القديمة إن نطقنا للكلمات مش هيكون مظبوط بنسبة 100%، وده بسبب عدم استخدام المصري القديم لحروف الحركة بين السواكن في الخط الهيروغليفي، فما قدرناش نعرف بالظبط إذا كان هنا المفروض أفتح الحرف ولا أكسره ولا أضمه، فاعتمد الدارسين على كسر السواكن لما تيجي ورا بعض، وهنشوف مثال يوضح لنا الفكرة أكتر. قدامنا على الشاشة كلمة أبيدو بمعنى طيور. الحرف الساكن هنا هو الباء والدال، مفيش ما بينهم حرف متحرك زي الألف أو الواو أو الياء يخليني أعرف نطق الكلمة مظبوط هيكون إيه. يا ترى هنطقها بالفتحة وأقول مثلا أبدو، ولا بالضمة وأقول أبدو، ولا بالكسرة وأقول أبيدو؟ لذلك استقر الدارسين على نطقها بالكسرة، وذلك للتقريب العملي خاصة للأجانب، فبقينا ننطق كلمات اللغة المصرية القديمة كده، فبالتالي هننطق الكلمة دي ونقول أبيدو. وبكده يكون انتهى فيديو النهاردة من قناة حبة إيجيبتولوجي. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك وتشترك في القناة وتشير الفيديو علشان غيرك يستفيد بيه. تابعونا دائما وأبدا. كانت معكم سالي أحمد. حافظوا على أثاركم، تحموا تاريخكم. بتمنى لكم هيرو نافر.